دابا وصلنا الفقرة تاع كونتينويتي continuité à l'intervalle. Continuité à l'intervalle. Continuité à l'intervalle. À l'intervalle. دابا ندوزو واحد الديفينيسيون، نديرو واحد لا ديفينيسيون بسيطة. ديفينيسيون سوا اف fonction définie sur i. نكتب واحد التعريف دابا attention دابا on dit que f est continue sur l'intervalle sur AP, sur l'intervalle AP ouvert si elle est continue, si elle est continue, yani f est continue, attention, on dit que f est continue sur AP, sur l'intervalle AP ouvert, si elle est continue sur tous les éléments de la, ou là en tout élément de AP يعني دابا نقول إن F متصلة على المجال المفتوح AP إذا كانت متصلة على كل عنصر من المجال المفتوح AP، على كل عنصر من المجال المفتوح AP. متفقين؟ دابا on dit que F est continue sur AP fermé, sur AP fermé, si elle est continue, si elle est continue sur l'intervalle ouvert AP et continue à gauche de A, à gauche et continue et متصل على المجال المفتوح AP et continue à droite de A et à gauche de P. هذا التعريف الثاني. غندوزو دابا التطبيقات باش تحاول تفهم. دابا التعريف الثالث on dit que F est continue هاي تعريف واحد آخر on dit que F est continue sur angle B مفتوح et sur l'intervalle A, sur l'intervalle si elle est continue sur AP ouvert et continue. شوف دابا اللي عندك فارغ et continue à droite de A.
لحقاش عندك فيرمي. دابا اون دي عاوتاني كو اف اي كونتيني sur A مفتوح B fermé si elle est عاوتاني continue sur AP ouvert et continue et elle dit ET, il dit ET et continue à gauche de P. De P. شاف عندنا فهم هذا هو التعريف. المهم التعريف هام. دابا ندوزو لي زابليكاسيون باش نحاولو نفهمو التعريف هذا. المهم دابا نقول ان اف دابا اون دي كو اف est continue sur l'intervalle ouvert AP si elle est continue dans tous les éléments de AP ouvert. On dit que f est continue sur l'intervalle fermé AP si est continue sur l'intervalle ouvert AP et si continue à droite de A et à gauche de P. Maintenant, on dit que f est continue sur l'intervalle fermé AP, P ouvert. Si elle est continue sur l'intervalle ouvert AP et continue à droite de A. متفقين؟ دابا هذا هو التعريف. دابا هذا هو التعريف. دابا غنمسح باش ندوز التمارين، ندوز الأمثلة. أنا غنمسح باش ندوز الأمثلة. نمسح هاد دابا غندوز لي زيكزومبل أمثلة. دابا المثال الأول عطيتك f de x معروف على المجال défini sur 0 plus l'infini. f de x est égal 3x moins racine de x sur x plus 1. Première question, vous cliquez étudier la continuité à l'intervalle ouvert واحد جوج. قلت لك السؤال الثاني étudier la continuité à l'intervalle واحد ربعة فارغ. شنو نقول في السؤال الأول شنو نقول on a f une fonction f est continue sur l'intervalle سمحوا لي فكرت بواحد القواعد خصني نكتبهم لكم هنا. قواعد تفكرتهم. المهم غنكتبهم لكم هنا. صلتوا لي. Chaque fonction polynôme, la fonction polynôme est continue sur R. علاش قلنا continue sur R؟ نعتبروا مثلا f de x تساوي x au carré زائد واحد. حسبوا لي الليميت بحيث اكس يؤول الى صفر. تا اف دو اكس شحال غتلقاو؟ صفر زائد واحد هي واحد. هي الليميت هادي غتعوض اكس بصفر وحسبوا لي اف تاع صفر هي واحد. اذا الليميت اف دو اكس تساوي اف دو صفر. اذا اف متصله في النقطه صفر. ولا قلت لك عاوتاني حسب لي الليميت بحيث اكس يؤول الى مثلا 3. اش تقول؟ تا اف دو اكس غتعوض اكس بثلاثة. 3 او كار زائد واحد هي 10 وغتسد اف دو 3 شحال هي 10. اذا ليميت تاع اف دو اكس كون اكس طونفير 3 كتساوي اف دو 3. يعني اش يعني من اش كتسنت ان ليميت كون اكس طونفير 0 دو اف دو اكس est égal اف دو 0. وهنا ليميت كون اكس طونفير 3
de f de x est égal à f de 3. إذا شاش كنقولو chaque fonction polynôme est une fonction continue sur l'intervalle r. sur r. متفقين في التالي؟ متفقين. دابا نكملو بقية التالي. هاد الفقرة هادي كتسمى continuité d'une fonction usuelle. يعني اتصال النهاية، اتصال الدوال الاعتيادية. الدوال الاعتيادية بحال الدوال المعروفة. continuité d'une fonction usuelle. يعني بحال فونكسيون بولينوم. بحال فهمتيني بحال فونكسيون غنمسح لكم السبورة باش نكمل لكم. غنمسح السبورة باش نكمل لكم. دابا ندوز فونكسيون راسيونيل هي الدالة الجذرية. لا فونكسيون rationnelle et continue en boulot la fonction rationnelle est continue dans tout l'intervalle fonction rationnelle est continue dans tout intervalle inclus un domaine de définition. هانتوما الدالة الجذرية متصلة على كل مجال درنا حيز تعريفها، يعني درنا مجموعة تعريفها. متفقين دابا في هاد الفقرة؟ متفقين. دابا نقولو لي فونكسيون اكس كتقول كوس اكس اي اكس سينيس اكس كونتيني sur R. متفقين. دابا لا فونكسيون عقلوا على هادشي. انا نخدم معكم في التمارين هادشي. اكس تقول طونجونت اكس. شنو طونجونت اكس؟ اش معرفه على ار محرومه من. عرفتي علاش هادي كونتيني سور ار؟ حقاش خد اي نقطه من ار غتلقاها متصله. ناخذ اف متصله في واحد. ناخذ الليميت، نحسبوا الليميت مثلا ديال اكس يؤول الى صفر تاع سينيس اكس. واش غنلقاوها كيساوي سينيس؟ واش غنلقاو نعتبر اف دو اكس سينيس اكس، واش غنلقاوها كتساوي سينيس صفر ولا لا؟ الا لقيناها كتساوي سينيس صفر غنسميتو بلي الليميت تاع اف دو اكس ايكال اف دو زيرو. هادشي كاين ولا لا؟ هادشي كاين وغنقولوها من اف متصله في الصفر. اف اللي هي سينيس اكس في هاد الحاله. متفقين. وخذ اي نقطه كما كانت غتلقاها متصله ار. دابا الداله اكس او طونجونت اكس هي داله فونكسيون اي اون فونكسيون continue sur l'intervalle R محرومة privé de pi sur 2 plus 4 pi. لحقاش طونجونت بي sur 2 مكاينش، طونجونت 5 بي sur 2 مكاينش، 3 بي sur 2 مكاينش، حسبوها في كالكول. عرفتي قلنا R محرومة من هذا المجال هذا. متفقين. دابا نكمل لكم هنا. دابا ندوزو la fonction x tend vers racine de x est une fonction continue
continue et une fonction continue dans l'intervalle إلى مجال dans l'intervalle R plus يعني صفر بلس لافين صفر بطبيعة الحال صفر مغلوط متفقين. شنو نقولو عاوتاني دابا إلا قالك اتيدي الاتصال ديال جذر اف اتيدي لا كونتينيتي دو اف خاص تكون اف دو اكس كونتيني. إلا قالك اتيدي لا كونتينيتي ديال راسين ديال وسط منو شي دالة سور اي على اي étudier la continuité de la x f continue sur l'intervalle i خاص تكون لكل x من i f de x بوزيتيف. اما ديروا هادي ولا تقولوا f de x بوزيتيف sur i. كاين اللي كيدير هادي كاين اللي كيقول f de x est positif sur i صافي. وعلاش غدير دو اف اي كون دو راسين دو اف اي كونتيني سور اي. دابا لو غادي تدير اف خاص اف تكون متصله اف تكون موجبه تلقاش فيها الجذر. المهم هادو هما الفقرات الاساسيه. المهم عقلوا عليهم مزيان لحقاش غنحتاجوهم نديرو دراسه الدال غنحتاجوهم. المهم على اي حال نكملوا بعدا كاين هاد التمرين اللي كنا واصلين ليه. La fonction f est continue sur on a sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini et 0 et 1 2 dimna inclus 0 plus l'infini. Alors f est continue sur l'intervalle ouvert de واحد جوج. التساليح دابا هاد السؤال الاول. دوز السؤال الثاني شنو غنقول؟ عطينا المجال 1 ل 4. اش قال المجال لو كان بغينا ندرسو الاتصال مجال مغلق 1 ل 4 خاصنا نديرو اون étude d'abord on étude la continuité à l'intervalle 1 2 لا عفوا 1 4 على انترفال اوفر خاصنا ندوز الاتصال على المجال المفتوح ا بي وعلى المجال وعلى يمين 1 وعلى يسار 4. يعني دابا حنا خاصنا ندوز الاتصال على 1 4. شنو نقول؟ اون اف اي كونتيني sur l'intervalle 0 plus l'infini et 1 4 inclus ندمنا 0 plus l'infini d'où f est continue sur 1 4. احنا دابا درسناه اش بقى لينا؟ بقى لنا خصنا ندرسو على اليمين 1 وعلى يسار 1. شنو نقولو هادي اون ايتود غنديو هادي النجمه عارضه وهادي النجمه اون ايتود ديال لا كونتينيتي ولا ديروها بحال كتبان لكم هنا اون ايتود la continuité de f à droite de 1 à droite de 1 à droite de 1. غنرسو الاتصال على يسار 1. شنو نقول؟ غنحسبو الليميت كون اكس طونفير 1 بلس على اليمين 1 تا اف دو اكس شحال كتساوي؟ هي الليميت كون
كون إكس طون فيغ واحد بليس تاع 10. فين هي هاد اليمين واحد؟ واحد بليس تاع 3 إكس ناقص جذر إكس على إكس زائد واحد. شحال؟ 3 في واحد 3 ناقص واحد هي جوج، جوج على جوج هي واحد. اون اف دو ان كتساوي واحد. عاودو حسبو. إذا ليميت دونك limite quand x tend vers 1 plus de f de x est égal à f de 1. D'où f est continu à droite de 1. جاب عندنا في هذه دابا عندنا الاتصال على حنا درسنا الاتصال على يمين واحد، درسنا الاتصال على يسار ربعة. غنقول اون étude la continuité de f à gauche de 4. à gauche de 4 شنو نقول؟ نقولو ليميت اف اكس يؤول لربعة مواه تاع اف دو اكس. خاصنا نحسبو إلا بغينا نبينو أن اف متصل على اليسار هو ربعة، خاصنا نحسبو الليميت حيث اكس يؤول إلى ربعة مواه تاع اف دو اكس. شحال هي الليميت كون اكس طون فيغ 4 مواه فيني اف دو اكس؟ فيني اف دو اكس؟ راه 3 اكس ناقص جذر اكس على اكس زائد واحد. 3 في 4 12 ناقص جذر 4 هي ناقص جوج. 12 ناقص جوج هي 10 على جوج هي 5. 4 هذه 4 هذه 4 عفوا هذه 4 زائد واحد هي 10 على 5 هي جوج. متفقين؟ وعندنا اف ديال 4 هي جوج، تأكدوا منها. متفقين؟ اف ديال 4 هي جوج، تأكدوا منها. الوغ شنو نستنتجو؟ شنو نقول؟ نقولو دو ليميت quand x tend vers 4 moins de f de x est égal à f de 4. F est continu, alors f est continu à gauche de 4. À gauche de 4. Alors f est continu à l'intervalle fermé 1-4. علي بغيت قلت لكم عندنا اف متصلة على المجال مفتوح واحد 4 هاي متصلة على اليسار على اليمين واحد ومتصلة على اليسار 4. إذا فهي متصلة على المجال المغلق واحد 4 صافي. قلت لكم on dit que f est continu sur l'intervalle fermé 1 AP إذا كانت si la f est continue à l'intervalle ouvert AP est continue à gauche de P et à droite de A. On dit que f est continue sur l'intervalle fermé AP si f est continue sur l'intervalle ouvert AP et si f est continue à droite de A et à gauche de P. كيف درنا؟ متفقين؟ دابا نعطيو مثال آخر باش تفهموا، ومثال غيكون أخير. نعطيو مثال آخر باش كلشي يفهم. دابا هاد المثال اللي أنا عطيتك اف دو إكس كتساوي 3 إكس أو كاري ناقص زائد 4. اف دو 1 كتساوي اف دو 5 كتساوي 7. هادي 7 وهادي 3. وعطيتك هادي اكس كتنتمي للمجال مفتوح واحد 5. قلت لك ادرس اتصال étudier la continuité à gauche de A à l'intervalle fermé 1
1 5. اش تقول؟ شنو نقول؟ نقول on a f est une fonction polynôme. Alors, et continue sur l'intervalle 1 5. Sur l'intervalle سمحوا لي على المجال هنا المجال واحد خمسة. هاي واحد خمسة متصل على المجال. سمحوا لي حقاش ديال الحدودية هي التاكل ديالها متصلة دو et continue sur l'intervalle ouvert واحد خمسة car واحد خمسة inclut دو درنا متابعين دابا فين. هاي دابا حنا درسنا الاتصال على المجال مفتوح ابي، خاصنا ندرسو الاتصال على اليمين او على اليسار بي. دابا هاي العارضة الأولى. العارضة شنو نقولو اون ايتود. هاي العارضة الأولى. هاي العارضة الأولى هي هاي. نسيت العارضة الأولى قالك خاصك دير اون ايتود la continuité de f sur l'intervalle ouvert 1 5. On étude la continuité de f sur l'intervalle 1 5. 1 5 غيكون 1 sur سمحوا لي على de f sur à droite de 1 تعرف شنو نقول؟ on a limite quand x tend vers 1 plus de f de x شحال كتساوي limite quand x tend vers 1 plus de f de x يعني de 3x au carré زائد 4 كتساوي 7. عرفت x تعوضها بواحد تعطيك 7. on a f de 1 كتساوي 7. alors limite quand x tend vers 1 plus de f de x شحال كتساوي f de 1 d'où f est continue à droite de 1. متفقين؟ دابا غنمسح دابا التصبور باش نكمل لكم هنا. دابا بقات لينا خاصنا ندرسو الاتصال على شنو نقولو اون ايتود دابا اون ايتود عارضة أخرى اون ايتود لا كونتينيويتي دو f à gauche de 5. خاصنا ندرسو على يسار 5. كنديرو لا غنحسبو ليميت كون x tend vers 5 moins de f de x égale limite quand x tend vers 5 moins de 3x carré plus 4 est égal 3 5 au carré plus 4. نحسبها غتخرج لك 79. et on a f de 5 est égal 3 f3 est égal 3. alors limite quand x tend vers 5 moins de f de x qui est f de 5 d'où f est discontinue sur à gauche de 5.
متفقين. ولا اف انا با كونتيني اغونستي بحال دابا هل الاولى خرجنا دو اف اي ديسكونتيني غير متصله على اليمين. شنو نقولوا كونكلوزيون، نقولوا اون ديدوير يعني نستنتج ان اون ديدوير كو اف est continu, que f est continu sur l'intervalle 1 واحد 5. واحد كي غيكون مغلق ولا مفتوح؟ مغلق. عرفتي علاش؟ انا نشرح لكم وحداش مغلق. دابا وحداش مغلق. شوف دابا عندنا اف متصله على اليسار. شوف انا نشرح لكم علاش واحد مغلق. دابا عندنا اف، دابا اش قلنا الا بغينا تكون متصله على المجال بحال هاد المجال كبير في التعريف قلت لكم خاص تكون متصله على المجال المفتوح ا بي، خاصها تكون متصله على اليسار على اليمين تاع ا، يعني خاصها تكون متصله على اليمين تاع واحد. دابا حنا بغينا ندرسو اتصال على المجال المفتوح ا واحد 5 على المجال المغلق واحد 5. درسنا اتصال على المجال واحد 5 مفتوح. دابا درسنا الاتصال على اليمين تاع واحد لقيناها متصله على اليمين تاع واحد، ولكن درسنا الاتصال على اليسار تاع 5 لقينا هذا متصل على يسار 5. الوغ خاصك دير اف هي داله متصله على المجال واحد مغلق 5 مفتوح. علاش درنا 5 مفتوح؟ لحقاش الداله ما متصلاش لينا بخمسه، حتى درنا هذا المجال 5 مفتوح. متفقين؟ دابا هكذا غادي ننتهيو من هذه الفقره. الحصه المقبله غندوز لكم التمارين اخرين باش تحاولوا ما يمكن تفهموا الاتصال على المجال.